عليكم السلام. شلونك عمي؟ الله يسلمك العافية. شلون الصحة؟ أهلا وسهلا. ان شاء الله تكون يا بخير. مرحبا بك. زميل المصور، تعال هنا ولو ناخذ من وقتك. والله. شنو هاي جاي تاكل خضرة هاي جماعتها؟ والله جماعتها عندي. اي. عندي ما وياي أودي. الله يساعدك عمي. اي والله، الله يسلمك. يلا. الله يعافيك عمي. عمي. ها عمي. انا عرفتني؟ اعرفك إيه. جيت التقيت بيك وصورتك. صورتني. وقلت لك ان شاء الله ما نقصر عنك. الله كريم. الله كريم. الله كريم. بس إحنا فالمحافظه نشرناك بس ماكو، يعني ماكو تبرعات، شلون عمي؟ هيك الله الضغط؟ كريم. يعني الله ما يقصر. عادي، ماكو تبرعات، ماكو شو اسمه. ماكو، عادي ما تظل يعني هنا بالنفايات. الله كريم، ما انا ما عندي. يعني هسه عينك تظل بعين الله، انا نشرتك الله. وماكو فايده للاسف، ما حد تبرع، ما حد ساهم. ما حد هذا ويعايروني. وتظل هنا. يعايروني، يقولوا لي طين ورقة طين. يعايروك من نشرتك، يقولوا لك يعني بيت يعايروني الطين. طين. زين. يعني ليش ما اعطوك بيت طين؟ يعني يعايروني يقولون. زين، واذا اقول لك طين عمي ما هسه واذا اقول لك انه الناس الخيرة خير الله. تبرعوا ما لك مد بيت. لا، ما مد ايدي. شنو؟ ابد ما مد ايدي لواحد وقال عمي لك روح بس أبو على طين. كيفك، وقف. لا. احنا نشرنا انا المناشده. اخذ من الدوله، تعطيني الدوله، انا ابن الدوله، تعطيني الدوله اهلا وسهلا، ما على تعطيني كيفك الدولة، بس أنا ما وقف. الناس الخيره، ناس متبرعه، هذه والله أنا تقول صدقه جارية وعنده صدقه. انا ما شخص. تخلص لواحد. مو لواحد. انا ناس أنا متبرعه أنا لك على مود تغير وضعك. لا، ما لا وضع عمي، ذاك الوضع هو يم اهلي. بس وقف يا عمي، يعني انت ما تخلص لواحد ما ولا مد ايدي. يعني هسه انا محضر ما لك أمد مفاجاة إيدي وقلت ولا لك امد ايدي لواحد وقال له بروح أبو تبرعوا طين. لك بمنزل كامل وتغير من وضعك. نعم الله عليهم ودهم وما الله تشتغل عليهم. بعد. لا، انا ملتزم بالحسين، انا ذن طلع للحسين. عمي بس على كيفك، على كيفك. هو للحسين لا، ما سلام الله يقصر على عني. حسين، الحمد لله، وهو ما عندي الحسين غير. دز لك هاي الناس الخيرة اللي تبرعوا لك ببيت. والله شوف هذا اللي تبرع بستوته هذا مبلغ مالي. العزم مال يسمونه. يعني انت هسه ما تقبل بهذه التبرعات ما الجدة؟ التبرعات انا اخذ من شنو الدوله. السبب؟ يعني أنا الدولة- أخذ من يعني الناس ما تأخذ. الدوله من تعطيني اهلا وسهلا، انا ابن الدوله. واذا الناس أنا تعطيك قلت شنو؟ له لا، ما استقبل. ما تستقبل من واحد؟ ما استقبل ابد، انا ما اطخ راس واحد. عمي ترى يعني انا ما شايف اول حاله هيك لا، أنا ما تصادفني. اطخ راس واحد، تعطيني انا ابن الدوله. بس تعطيني هاي مو الدوله. طخ راس، يعني عمي ناس خيره، ناس الله مفضل انا عليك. تعبت حروب قتال للدوله، طلعت كل شيء ماكو، بيت الحجره وطين ما اعرف ابوقن. يعني هسه بيت الطوف عندي ما 8 تقبل. نفرات، عندي 9 نفرات باني الحجره طين لهم، ما اعرف ابوك، انا اكد عمي دمي. شغلتك حلال، بس أنت حتى وضعك يتغير، مثلا ستوته او انا شيء. وضعي غير الحسين، ما اطخ راس واقول له بروح ابوك الطين. يعني ما تقبل من لا، واحد؟ ما اقبل، انا ما اقبل، انا ابن الدوله، تعطيني الدوله اهلا وسهلا. حتى انا قوه اسولف والله، كسرت هاي قلوب والله. هواي من العراقيين، هواي طلعوا العراقيين وياك، ناس تريد بس تساهم وياك. خيرين اهلا وسهلا بهم، بس انا ويا ظلت ما من الناس الناس عمي، اذا أقدر ظل ورا أمد إيدي الحكومه واحد يقول له اذا ظل ورا الحكومه ماكو الطيني. شيء. لا، ما امد، انا من الدوله توديني. لا يا أبو. اهلا وسهلا بها. والله العظيم طبعا ما شايف هيك عزه نفس ابدا، اول لقاء هيك ما أبد، صادفني ولا نعطي لقاء بيت أبد ولا- ستوته مبلغ مالي من كل شيء عمي ترى. ابد ما اخذ الا من الدوله، تعطيني الدوله على عيني وراسي، ما تعطيني الدوله اهلا وسهلا بها. أي، انا مواطن عراقي جيد، الله كريم، يعني وين اسم الدهر بي، الله كريم. شنو اللي اضيف على الكلام طبعا؟ عند والله العظيم عربانة اعجز عن ما عندي. الكلام، اعجز عن الوصف، هذه الشيبه المباركه عم انت مثال طبعا لكل العراقيين. انا هذا في بلد عراقي الخيرات، عراقي. هذا في بلد النفايات عايش، لان ما شايف بس أي. النفايات للاسف، ماكو كل خيرات مثل ما تشوفون وضعه، يعني قلت له بيت ستوته مبلغ مالي كلهن رافض، يعني يقول لو الدوله تعطيني لو ما اطخ راسي الواحد. عمي تسمح لي بشيء واحد؟ تفضل. اتمنى يعني اتمنى تلبي لي طلبي. والله طلبك شنو؟ شنو هو طلبي؟ طلبي انا اتمنى اقبل ايدك عمي. ها؟ تسمح لي اقبل ايدك؟ لا لا، انا ابوس ايد الحسين وياه. سلام الله عليك سين وياه. اقبل راسك. انا عندي صخول الحسين. okay، اقبل راسك، اقبل الله يسلم راسك، الله يسلم راسك. طبعا والله العظيم ما اعجز عن الوصف وعن هذه الحاله اللي اول مره صادفني هيك حاله على عزه النفس للاسف في محافظه المثنى مركز السماء، معتمد على النفايات وبقى معتمد على النفايات.